اوكي تعال عادي عادي روح. اذا حختار اسم اغنيه لحياتي حختار بارت ليت قلبي ما يحس. انا عندي فوبيا من الاماكن الضيقه، يعني كلاستروفوبيك، اخاف من الاماكن اللي تكون ضيقه ومظلمه بزياده. اكثر شيء يعصبني الكذب والظلم. نكته سعوديه يقول لك مره ام طلبت من ولدها يروح للجيران يقول لها امي تبى منكم كركم، ما سمعها كويس وراح لهم قال لهم امي تباكم كلكم على الفطور. المهم الولد مو موجود دحين والناس قاعد تدور عليه. مي حلوه، اكتسبت من السايكل الاول في البرنامج خبره وصرت كاسر الخوف شويه من المسرح.